الذنوب. طبعا اليوم الجمعة 22/7، الساعة هلا حسب الجوال مثل ما بيقولوا الساعة 7، 7:05. والله اليوم جميل حلو. أنا بالعادة الجمعة بطلع على الشغل بشتغل، وبرجع شي الساعة 2:30 أو 3 العصر، ورجعنا وهسه أخذنا الأولاد والعيلة وطالعين شمت. بالبداية كان عبارة عن مظاهرات سلمية، وطبعا شعب حوران كان طالع مظاهرات سلمية ويؤكد بأن هناك مظاهرات، وما زالوا يؤكد بأن مظاهرات سلمية، وإذا أي صار أي مظاهرة كانت فعلا أنه سلمية. بس في بعض الناس المندسة استغلت الظرف هذه المظاهرات وقامت بإطلاق النار على المتظاهرين وعلى الجيش. السبب طبعا خلق فتنة بين الحكومة وبين الشعب. وطبعا أنا بعترف أنه بالبداية نجح بهالأمر هذا، نجح أنه خلق فتنة هاي. بس أسألك سؤال مهم هلا، يعني القناعة العامة هون بدرعا أنه قديش نسبتها أنه اللي صار صار على أيدي ناس مندسين مسلحين من برا؟ والله في بصراحة أنا بحكي لك ببداية الأمر كان في اختلاط عند أهالي درعا بسبب الأقنية الفضائية يلي سببت تشويش لعقل الإنسان. بعدين تدريجيا لما صار في عروض على قناة الدنيا وعلى الإخبارية وعلى الفضائية السورية وشرح إنه شلون انحط العلم السوري بمظاهرة باليمن وشلون هذا انقتل، حتى أنا شفت، أنا متابع على الإنترنت ومتابع على الفيسبوك كمان، شفت خبر على جريدة السيريا نيوز قبل المظاهرات ب4 أشهر تقول إنه 20 كلبا قاموا بتقطيع طفل. وبعد ما طلعت المظاهرات وبعد ما صار في تخريب وقتل، أنا تفاجأت وجود صورة الطفل نفسه اللي قريته بالسوريا نيوز إنه هاي الأمن أو العسكر أو الجيش عذب هذا الطفل، وصورته موجودة يعني على هلا بقناعتك إنه الأزمة مرت إن شاء الله وانتهت؟ إن شاء الله الأزمة مرت وما في شيء. وحتى انت شفت اليوم فتت شفت شيء عنصر جيش، شفت شيء حاجز او دبابة او عنصر امن ماشي، شفنا بعض الحواجز البسيطة. ايه في شرطه. هالامور تمام، والجيش طلع من البلد ومطمن على البلد. وطبعا نحن هون باسم درعا بنتشكر كل عنصر عسكري قام بحمايه البلد من اي مخرب. اي حاجز كان سلمي اهلا وسهلا تفضل، ما في اي مشكلة، كان مجرد الحصار لملاحقه المخربين. محافظ درعا. تواصل الأكف الطيبة التصفيق والهتاف لأبي حافظ.